الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته، والصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. في الآونة الأخيرة نقلت وسائل الإعلام المضبوطة، طبعا احنا نقول، على أنه هذا الطفل متوفي، لكن هذا الطفل بصحة جيدة والحمد لله. والوسائل اللي نقلت انه موضوع الطفل هذا اللي طابرين قصته انه هو متوفي، لكن لا، الطفل في بركة الحسين، انه الطفل حي والحمد لله. وعلى وسائل الاعلام الطاغية ان يصحح الخبر، انا عم الطفل وهذا والد الطفل وهذا جد الطفل من محافظة ميسان، والذي حمله الشيخ على منصة من منصات المواكب الموجودة في العمارة. وأشكر جميع الأخوة الموجودين أنه يكذبون هذا الخبر على وفاة هذا الطفل. الطفل في صحة جيدة والحمد لله من بركات الحسين. منذور هذا الطفل أنه أبوه إذا صار عنده ولد نادرة يطبره بيوم عاشوراء، اليوم 12 من عاشوراء، الحدث قبل يومين صار واليوم 12 من عاشوراء، لذلك عمره 40 يوم. لذلك احنا نكذب هذا الخبر الاعلامي الموجود من وسائل الاعلام اللي نشرت الخبر على موقع التواصل الاجتماعي. وشكرا للاخوه الموجودين، والصلاه على محمد وال محمد.